آخر الأخبار وما الذي يحدث في هولندا وفي العاصمة أمستردام. مشجعين من المغاربة والجزائريين والفلسطينيين داروا مشكلة أو دافعوا على القضية الفلسطينية في أمستردام أثناء مباراة كرة القدم. كانوا مشجعين من الدولة اللي هاك مع مشجعين فلسطينيين ومغاربة وجزائريين وتوانسة، كانوا حاملين العلم الفلسطيني. جاو هذوك المشجعين تاع الدولة اللي هاك قبضوا العلم وحرقوه. كي حرقوه قبضوهم المشجعين تاع الفلسطيني والجزائري المغاربة، وذوك ضربوا المشجعين تاع الدولة اللي هاك وتخلطت بيناتهم. بدات تطلع اشاعات باللي وقع اختطاف، يعني قال لك خافوا من العفسة تاع 7 اكتوبر هي اللي صرات، شغل وقعت ضجه اعلامية.